بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذن تتم لدروس الجيولوجي. آخر فيديو شفنا فيه دي فورماسيون تكتونيك. اليوم إن شاء الله غنتكلموا على الميتامورفيزم et sa relation bien sûr avec la tectonique des plaques. وهذا الدرس مهم بزاف سهل فيه pas mal de mots à retenir bien sûr. نتبعوا إن شاء الله ويكون خير إن شاء الله يوفقنا إن شاء الله لما فيه خير. إذا لو ميتامورفيزم فين تكلمت لكم على في لي كاركتيرستيك بيتروغرافيك دي شين سبدكسيون دوبدكسيون اي دو كوليزيون. تكلمنا على لي روش داكوغ. شفنا بأن لي روش سون دو تخوا تيب يقدروا يكونوا سيديمونتير ماغماتيك او بيان ميتامورفيك. الآن غندرسو لي روش ميتامورفيك. هاد لي روش ميتامورفيك تيقدروا من خلال الدراسة ديالهم نقدروا نعرفوا واش عندنا راحنا في une chaîne de subduction ولا une chaîne d'abduction ولا une chaîne de collision. لأن ce sont des caractéristiques de ces trois chaînes. D'accord. إذا أول حاجة تندرسوا شنو هو le métamorphisme بعدا. لأن les roches métamorphiques ils sont issus d'un métamorphisme. Un métamorphisme tout simplement التعريف ديالو c'est l'ensemble de transformations structurelles et minéralogiques à l'état solide d'une roche sous l'effet des facteurs physiques اللي هما température et pression. définition واخا كتبان طويلة راه سهلة. واحد لاغوش عندنا واحد الصخرة داكوغ كتحول داكوغ إلى صخرة أخرى بلا ما تدوز من سائل، ما تدوش باغ ليطا ليكيد، لأن لو وقعت لها اون فيزيون ومن بعد عاد تصلبات عطاتني اون اوتر غوش، هنا دخلنا في الغرانيتيزاسيون داكوغ مثلا، وهادشي غادي نشوفوه ان شاء الله. ولا دخلنا في لاناتيكسي من اون غوش كتوقع لها اون فيزيون داكوغ، من بعد داك لو برودوي دو فيزيون il se solidifie وتيعطينا دي غرانيت. هذاك لو غرانيت كنسميو لو غرانيت داناتيكسي لأنه جا من اون فيزيون، جا لو فينومين دو لاناتيكسي هو هذا. ولكن لا، في الميتامورفيزم اون غوش كتحول اون غوش ا ليطا سوليد، كتبقى ا ليطا سوليد. صافي دير بان مثلا هذا السوليد اللي كنشوفو هنا سي اون غوش درنا ليه الضغط اولا الحرارة اولا الضغط والحرارة بجوج بريسيون اي تمبيراتور، منين جينا نشوفو المكونات مينيرالوجيك ديالو خليناهم تبدلو دونك ولات اون اوتر غوش داكوغ. شنو وقع في هاد لا غوش؟ تبدلات لنا لا ستركتور ديالها اي لا كومبوزيسيون مينيرالوجيك. صافي دير ستركتور تقدر تكون يا اما ولات لي مينيرو ils se sont alignés داكوغ، تنقولو une schistosité. هاد لا ستركتور كتسمى schistosité، تبدلات لا ستركتور ديالها. اولا une foliation تيبانو فيها دي فeuillets، un feuillet sombre et un feuillet clair، un feuillet sombre et un feuillet clair. هادي دونك هاد لا روش وقعت لها ان شونجمون دو ستركتور. متفقين؟ يا اما عطاتني وقعت لها شيستوزيتي هي لا ستركتور ديالها، اولا ان فولياسيون. شنو تو سامبلومون كيكون ان اجونسمون دي مينيرو. كذلك هنا كاين ان اجونسمون دي مينيرو، غير كاين دي اباريسيون دي مينيرو سومبر اللي عطاوني هاد لي سومبر اولا بوند سومبر اولا دي فeuillets sombres et des feuillets clairs. داكوغ. هاد الاختلاف في لا ستركتور على حسب l'intensité métamorphique. داكوغ. plus l'intensité du métamorphisme est plus intense، plus on a tendance اننا تندوزو من لا شيستوزيتي غادي لا فولياسيون. داكوغ. إذن كتعريف الميتامورفيزم c'est un changement à l'état solide، transformation دائما تنقول transformation à l'état solide sans passage par la fusion. transformation à l'état solide ديالاش une transformation في la structure. لاحظوا la structure هنا كانوا les minéraux كانوا ne sont pas orientés في la roche d'origine. لاحظوا les minéraux ne sont pas orientés، هنا ولا عندهم un plan. d'accord. donc une transformation فاش قلنا في la structure et une transformation في la composition minéralogique. غنلقاو دي مينيرال اللي كانوا هنا مثلا مينيرال 1 ما بقاش عندك لو مينيرال 1 هنا، مثلا كان مينيرال 1 مينيرال 2 مينيرال 3 مينيرال. هنا غنلقاو مينيرال 2 نقدروا نلقاو مينيرال 3 ولكن بان عندي ان مينيرال اللي غادي نسميه 4. دونك الان مينيرال 1 ما بقاش، ظهر عندي مينيرال واحد اخر ولا 4. داكور. بفعل لا بريسيون لا تمبيراتور او بيان لي دو. داكور. دونك عاوتاني غندوز
plus l'intensité métamorphique devient intense, quelque un changement de structure et aussi changement de la composition minéralogique. مثلا غيبقى عندك مثلا هنا minéral 4 يكون عندي هنا minéral 4 بقى عندي ولكن minéral 2 minéral 3 ما بقاوش ولا عندي un minéral 5. D'accord? إذن la composition minéralogique change et la structure change. شكون اللي خلاهم يتبدلوا؟ la pression et la température. دابا ملي غادي نعاود لكم التعريف غيبان لكم ساهل. إذا شنو هو الميتامورفيزم؟ الميتامورفيزم est l'ensemble de transformations structurelles et minéralogiques, d'accord, d'une roche, bien sûr, ces transformations à l'état solide sous l'effet de pression ou de température ou bien des deux à la fois. هذا هو الميتامورفيزم. d'accord. الآن غادي نشوفوا une séquence métamorphique مثلا نعطيكم une séquence. l'argile c'est une roche sédimentaire. وغنحاولوا نرسموا هنايا. d'accord. l'argile une roche sédimentaire de surface. هذه c'est une croûte continentale par exemple. l'argile soumise à des pressions, à des forces, à des forces convergentes, des contraintes suite au mouvement des plaques. هاد la roche نزلت عندي هنا في cette profondeur. donc وقعت une variation de pression et de température. dans ce cas l'argile هنا كنقولوا وقع عليه un métamorphisme. شنو يعطيك une nouvelle roche. علاش؟ لأن عندها واحد لا structure مخالفة لهذا، عندها واحد لا composition minéralogique مخالفة لهذه. تعطيني واحد لا roche سميتها schiste. d'accord, qui est caractérisée par une schistosité. تزادوا les forces وهاد لا roche زادت هبطات لي en profondeur هنا. donc automatiquement تزادت لا pression تزادت لا température. هاد لو schiste غادي يعطيني الميكاشيست. هادي c'est une roche métamorphique. علاش؟ لأن جات من une transformation à l'état solide. d'accord. إذن هادي باش معروف une autre structure une autre composition minéralogique مختلفة للشيست. d'accord. إلا زدنا عاوتاني هبطنا هنا تزادوا لي فورس وهاد لا روش هادي هبطات en profondeur. donc plus de pression et plus de température. le micaschiste تعطيني gneiss. شنو درت دابا؟ درت une séquence métamorphique. إذا شنو هي une séquence métamorphique؟ هو l'ensemble de roches métamorphiques اللي جاي منين؟ كلهم عندهم نفس لا روش d'origine نفس لا روش مير. إذا كلهم غيكون عندهم نفس لا كومبوزيسيون شيميك. داكور. كلهم جايين من نفس من لارجيل. إذا كلهم عندهم نفس لا كومبوزيسيون شيميك كولارجيل ولكن لا ستركتور تبدلات ولا كومبوزيسيون مينيرالوجيك تبدلات. متفقين؟ صافي دير هنا عندي ان شيستوزيتي. شتي عندي هذا الشكل هذا في لا ستركتور. هنا غنلقى شويه د الشيستوزيتي هو لي مينيرو سون طاليني. داكور. ونلقى شويه د الفولياسيون. فولياسيون. داكور. بينما هنا فوالا هي سي اون روش فيها شيستوزيتي فولياسيون. بينما هنا غادي نلقى une foliation uniquement de la foliation li sombre li clair. donc مشيت من schistosité ها هما minéraux bien orientés عاوتاني schistosité plus foliation وهنا عندي foliation. donc ça veut dire بأن عندي une transformation فاش في la structure وكذلك في la composition minéralogique. ولكن la composition chimique de la roche ديال toutes les roches toutes ces roches métamorphiques كلها شبيهة بلا composition minéralogique ديال الصخرة الأم. متفقين؟ هذه كتسمى ان سيكونس ميتامورفيك. داكور. من بعد غادي نشوفوا شنو هما لي ديفيرونت سيكونس ميتامورفيك اللي عندنا. شنو هي سيكونس، شنو هي سيري ميتامورفيك، شنو هي فاسياس ميتامورفيك. هادو مصطلحات. انا اللي كيهمني هنا دابا الان انا عرفت شنو هو لا نوسيون دو ميتامورفيزم. ترانسفورماسيون structurelle et minéralogique à l'état solide d'une roche sous l'effet de pression et de température. Bien. غير هي اشاره هنا الله يجازيكم بخير بالنسبة للشيست et le gneiss. مثلا هاد لي دو اللي شنا le schiste et le gneiss. مثلا نتكلموا على le schiste. le schiste c'est une roche métamorphique à schistosité لأن عندها les minéraux voilà alignés. ما عندناش فيها des feuillets noirs sombres et clairs. d'accord. donc c'est une roche métamorphique à schistosité qui peut se débiter en feuillets. نقدر نشدها ونفرتها des feuillets. d'accord. alors que le gneiss c'est une roche métamorphique. واش ashistosité non تنقول foliée لأن la structure foliation. c'est une roche métamorphique foliée et
très dur قاصحة بزاف d'accord il ne peut pas être débité en ماشي نقدرش لأن ملتحمة بزاف ما نقدرش d'accord هذا فقط لي كاركتيرستيك دي دو روش شنو تيقولوا على لقيت مثلا في شي كيس ام عطاوكم هذا السؤال تيقول لك les roches métamorphiques sont des roches cristallophiliennes les roches métamorphiques sont des roches cristallo d'accord philiennes ما معنى roches cristallophiliennes لأن les roches métamorphiques sont caractérisées par des cristaux يعني des minéraux et qui sont agencés en feuillets. D'accord? Ou là, qui sont feuilletés. هذا هو معنى roche cristallophilienne فيها des cristaux وبأن هاد les roches métamorphiques elles sont caractérisées d'accord par des feuillets. Bien. الآن غادي هذا فقط شوف اللي تشدوا من هذا الشيء كله هو نفهموا شنو هو الميتامورفيزم وناخذوا التعريف اللي عطيتكم قبيله فقط دونك هادو سون فقط هادو دي زيكليرسيسمون انا كنضيفهم. الآن غادي نشوفوا شنو هما لي فاكتور دي ميتامورفيزم وكما قلت لكم هما لا بريسيون اي لا تمبيراتور هما اللي تيخليو اون روش مثلا سيديمونتير تولي métamorphique ou même une roche métamorphique تولي une autre roche métamorphique اللي لو دوغري دو ميتامورفيزم ديالها beaucoup plus intense داكور تقدر عاوتاني une roche volcanique هادي سيديمونتير ديالنا من المثال ديال الارجيل ان roche volcanique ان فولكان مثلا خرج لنا هنا une roche volcanique داكور يقدر هاد لا روش بلي كونترانت تدخل اون بروفوندور وتولي حتى هي ميتامورفيك داكوغ دونك سيديمونتير تقدر تولي ميتامورفيك ماغماتيك تقدر تولي كذلك ميتامورفيك اي ميم ميتامورفيك تولي ميتامورفيك على عين الان نشوفوا لي فاكتور اللي خلاو هاد لا روش وقع ليها ان ميتامورفيزم عندنا دو فاكتور اللي هما لا بريسيون اي لا تمبيراتور لا بريسيون جينيرالمون كتاثر على لا ستركتور لا بريسيون دائما كتأثر على لا ستركتور ça veut dire إلا خديت une roche و لي مينيرو ديالها agencés de cette sorte فأكيد أن لا بريسيون elle est perpendiculaire le plan d'alignement ديال هاد لي مينيرو donc comme ça صافقين une roche اللي عندها لي مينيرو agencés de cette sorte فأكيد أن لا بريسيون كانت de cette sorte اللي ادات لابلاتيسمون لهاد لي مينيرو dans ce sens دائما le sens de contrainte il est perpendiculaire à l'alignement des minéraux donc غالبا la schistosité la variation de la structure des roches métamorphiques il est beaucoup due à la pression que de la température alors mais c'est quoi l'effet donc de la température la température il a un effet sur la composition minéralogique داكوغ ماشي لالينيومون ديالهم النوع ديال المعادن ça veut dire هنا غناخذوا مثال مثلا ناخذوا هذا المثال ناخذوا نشوفوا دي مينيرو ودائما المثال ديالنا هو ناخذوا لارجيل مثلا ناخذوا هنايا عندنا لارجيل كي روش سيديمونتير وكنلاحظوا كنشوفوا لي مينيرو دو لارجيل باغ اكزومبل شوفوا الكوارتز الكوارتز il peut se former à une température à 550 degrés نقدروا نلقاوه à 600 degrés à 650 etc. alors que la chlorite لاحظ c'est un minéral فين يمكن يلقاه كنلقاه à 570 حتى 600 إلا وصلت درجة الحرارة 650 ما بقاتش عندي لا كلوريت دونك مع حد درجة الحرارة كترتفع et des minéraux bien sûr disparaissent la muscovite كنلاحظوا المجال ديال لا تمبيراتور اللي كتشكل فيه من 570 مثلا حتى ل 650 لا بيوتيت من 590 حتى ل 670 دونك لاحظوا مع حد لا تمبيراتور كتزاد ولي مينيرو ديال لا روش ديال لارجيل غاديين كيتبدلوا اذا لا تمبيراتور elle agit beaucoup plus à la composition minéralogique donc la pression elle a un effet sur la structure alors que la température est responsable de transformation minéralogique d'une roche. وكيف ما شرط في لا فيديو اللي قبل من هذه لي ديفورماسيون تكتونيك لي بريسيون لي ديفيرون تيب دو بريسيون عندي 3 تيب دو بريسيون عندنا لي بريسيون lithostatique d'accord bien lithosphérique عندنا des pressions tectoniques وعندنا les pressions
دو فلويد. هذا راه شرحتو في الفيديو اللي قبل من هذا ديال لي ديفورماسيون تكتونيك. هادو كلهم تيساهموا في لو ميتامورفيزم. لا بريسيون ليتوستاتيك اون روش بيان سور il subit une pression دي كوش اللي فوق منها. هذه سي بريسيون ليتوستاتيك. كذلك ان روش il subit des forces tectoniques. هذه كذلك سي بريسيون تكتونيك اللي كتأدي للميتامورفيزم دو سيت روش. وكذلك لا بريسيون دو فلويد. كل ما ان روش كان فيها الاش دوزو السي او 2 داكور، كل ما كيوقع عليها ميتامورفيزم بسهوله، لان هاد لي زيليمون تا هما تيزيدوا من لا بريسيون. ديجا كون جيكسيرس انا اون بريسيون، حتى هاد لي زيليمون تا هما اش 2 او سي او 2 il exerce il favorise le métamorphisme. D'accord. Donc عندي trois types de pression: pression lithostatique, pression tectonique et pression des fluides, bien sûr contenus dans le roche. في الكور عندكم l'exemple ديال H2O et du CO2. الآن غادي نشوفوا les types de métamorphisme. Les métamorphismes, ils sont de trois types. Soit une roche تيوقع عليها un métamorphisme suite à l'action de la pression, soit suite à l'action de la température, soit suite à l'action de pression et température. متفقين؟ في هذه الحالة الأولى ملي تيكون عندي لا بريسيون qui a donné lieu à ces roches métamorphiques تنقول عندي un métamorphisme dynamique. إلا كان température automatiquement غنتكلم على thermique. ولا كان pression أو température غيتسمى thermodynamique. نحفظ هاد الثلاثة ديال لي تيرم ديناميك. D'accord. إذا عندي trois types de métamorphisme. Une roche peut subir un métamorphisme dynamique كيتسمى كذلك un métamorphisme de subduction، لأن هاد لي روش ميتامورفيك اللي طرا لهم تحول بلا بريسيون تلقاهم في لي زون دو سبديكسيون. ونقدر نلقى عندي ان بريسيون ان ميتامورفيزم تيرميك كيتسمى دو كونتاكت، ومن بعد غنشرح لكم شنو علاش سميناه دو كونتاكت. وعندنا ان ميتامورفيزم ان روش بو سيبيغ ان ميتامورفيزم تيرموديناميك، هذا كيكون في لي زون دو كوليزيون. داكور. علاش؟ لان تما كتكون عندي فارياسيون دو تمبيراتور و فارياسيون de pression. Dynamique تيكون في les zones de subduction et d'obduction. Surtout غادي نتكلم على les zones de subduction. D'accord. Alors bien. إذن نبداو بالحالة الأولى métamorphisme dynamique وغادي نرسمو une zone de subduction. حنا كنعرفو عندي enfouissement de la lithosphère océanique sur la lithosphère continentale. D'accord. Lors de l'enfouissement, donc bien sûr عندنا هنا نديرو en rouge l'océan. Lors de l'enfouissement de la lithosphère océanique تيوقع عندي un métamorphisme dynamique. غادي تقول لي علاش؟ داكور. افترضوا une roche هنا de la croûte océanique, une roche de la croûte océanique avec l'enfouissement غتولي هنا. متفقين معايا؟ دونك شكون اللي قريبه لا سيرفاس؟ هادي. Il subit moins de pression. مثلا هذا بازالت. ياك بازالت et gabbro sont des roches de la croûte océanique. غيوصلوا هنا غيوليو une autre roche، غتولي une roche métamorphique عندهم سميه اخرى. متفقين؟ من بعد نشوف. لاحظ منين البازالت وصل هنا ولات عليه beaucoup plus de pression. غتقول لي non، راه ملي كنهبطو بروفوندور il y a variation de pression et de température. oui. غتقول لي راه وقع لي un métamorphisme thermodynamique. لا، هنا ديناميك غير دو بريسيون. علاش ما كاينش دو تمبيراتور؟ لان اصلا لا ليتوسفير océanique elle est froide. D'accord. فكتكونش عندي une variation كبيرة de température. ولا رجعتو لي كاركتيرستيك جيوفيزيك ديال لي زون دو سبديكسيون كنعرفو ان عندي une anomalie thermique هنايا négative. D'accord. Dans ce cas هنا شنو عندي un métamorphisme dynamique. Ça veut dire donc les zones de laisse minah métamorphisme de subduction, les caractéristiques des zones de subduction. Métamorphisme de subduction ou le métamorphisme dynamique. Déjà ملي نلقى عندي une succession de roches qui est caractérisé par un métamorphisme dynamique، هنا كنقدر نفكر بان ديك المنطقه راه سيت اون زون دو سبديكسيون، ولكن تقدر تكون كذلك دوبديكسيون. على اي دابا اللي نشد الان هو في لي زون دو سبديكسيون راه عندي ان ميتامورفيزم ديناميك، لحقاش عندي اون فارياسيون بليس كنديرو اش بي بي تي haute pression basse température. Le métamorphisme dynamique il est caractérisé par une haute pression et basse température. متفقين؟ نشوفوا الثاني
ميتامورفيزم تيرموديناميك. عاد نشوفو تيرموديناميك. ميتامورفيزم تيرموديناميك، وغادي نرجع لهاد الوثيقة اللي رسمت لكم قبيلة. هو كارactéristique des zones de collision. Une roche كانت هنا في لا سيرفاس avec les forces compressives هبطت لي هنا، طلعت لا بريسيون et la température بجوج، لحقاش هنا سي با une zone de subduction, une zone de collision. Avec des forces هاد لا روش هبطت لي هنا وقعت لها élévation de pression et de température. Et ainsi de suite. Donc هادو كلهم ce sont des roches métamorphiques issues d'un métamorphisme thermodynamique, variation de la pression et température. إذا لقيت دي روش اللي هما كاركتيريزي باغ ان ميتامورفيزم تيرموديناميك، تنقول بان هذيك المنطقه اللي لقيت فيها لي روش راه وقعت في سي اون زون دو كوليزيون. داكوغ. اذا هذا لو دوزيام تيب دو ميتامورفيزم سمينا تيرموديناميك. عنده ان اوتر نون تنسميو كذلك جينيرال، داكوغ، او لا ريجيونال. اي اسم عطيتو لهذا مزيان، تيرموديناميك كنقول ليه ريجيونال او لا جينيرال. داكوغ. بقى ليا ان تروازيام تيب دو ميتامورفيزم. هاد لي روش ميتامورفيك ملي يوصلوا لهنا الا زدنا عليهم لا بريسيون لا تمبيراتور تيبداو يذوبوا، تعطوك ماغما. داكوغ. هاد لو ماغما il va se solidifier ويعطيني غرانيت. داكوغ. هذا سي با زين روش ميتامورفيك. لي روش ميتامورفيك حدنا هنا علاش؟ لان اون ترانسفورماسيون ا ليتا سوليد سون فيزيون. ملي كتبدا لا فيزيون هاد لا روش اللي غتكون ليا هنايا ما كتسماش روش ميتامورفيك لان جات من لا فيزيون ابري فيزيون. داكوغ. الوغ ملي غيتصاوب ليا هاد لو ماغما، d'accord, ce magma bien sûr il va essayer d'emprunter des voies. يلقى مثلا واحد الشقوق هنايا، d'accord, il va emprunter هاد لي فواغ يطلع ليا هنايا. ملي غيطلع هاد لو ماغما هنايا هاد لي روش اللي حدا باش غادي يحسوا يحسوا بلا إلفاسيون دو لا بريسيون تمبيراتور، إلفاسيون دو لا تمبيراتور. الماغما اصلا هو سخون، داكوغ، الماغما الي شو. ملي غيطلع في هاد الشق هذا هاد لي روش اللي حداه غيحسوا اون فارياسيون بليس دو تمبيراتور كو دو بريسيون. تنقولوا هاد لي روش اللي حداه هنا اللي قرابين لهاد لانتروزيون ماغماتيك، لان هذا ستا ماغما غيطلع ليا هنا، هاد لي روش اللي قراب ليه تتوقع ليهم ان ميتامورفيزم تيرميك، لان الي دو هاد لا مونتي ولا هاد لومبلاسمون هاد الماغما اللي طلع ليا هنايا ودوز ليهم ان بو دو، خلاص دوز ليهم وقعت لهم ان الفاسيون دو لا تمبيراتور لان لو ماغما الي تري شو. دونك هادو تغيروا بفعل وقع لهم ان ميتامورفيزم بفعل لا تمبيراتور. داكوغ. هاد لي اشور اللي كتشوفوا هنايا هذا كتسمى اوريول ميتامورفيك. شنو هي اوريول ميتامورفيك؟ كتجمع ليا لي روش كي اون سوبي ان ميتامورفيزم تيرميك. غير كنشوف عندي اوريول ميتامورفيك تنقول بان هنا عندي وقع عندي ان ميتامورفيزم تيرميك، صافي بان هاد لي روش وقع لهم واحد التحول بفعل درجة الحرارة. الآن شرحنا لي تخوا تيب دو ميتامورفيزم. شفنا الميتامورفيزم دو سبدكسيون اللي شفناه في لي زون دو سبدكسيون. شفنا تيرموديناميك قلنا خاص بلي شين دو كوليزيون. وشفنا كذلك ان ميتامورفيزم تيرميك، داكوغ، علاش؟ سويت ا لانتروزيون ان امبلاسمون، داكوغ، دان بلوتون غرانيتيك دو ماغما تيطلع لي هنا وتعطيني هاد لوريول ميتامورفيك. اذا نست ميتامورفيزم تيرميك. كذلك كنسميو ان ميتامورفيزم دو كونتاكت، داكوغ. علاش دو كونتاكت؟ كونتاكت اونتر لو ماغما مع هاد لي روش. هذه كان مدخل فقط، غير بعض المصطلحات اللي ضبطناهم اليوم على الميتامورفيزم فهمناه il s'agit de quoi. الحصه الجايه غادي نشوفوا شنو هو فاسيس ميتامورفيك، شنو هو شنو هو لو سيكونس ميتامورفيك، شنو هي السيري ميتامورفيك، وشنو هي العلاقه ديالهم مع لا تكتونيك دي بلاك. اذا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. هذا ديال الميتامورفيزم فقط غير حاولنا نضبطوا فيه المصطلحات فقط باش ننطلقوا ان شاء الله في الدرس بروبرمون دي. وفقكم الله وجمعنا الله على محبته. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.